طبعا انا جيت الكويت الصبح، بس خذيت لي نومة كذي 5 ساعات 4 ساعات. المهم كحلت عيوني بودود، وبوريكم لقطة الحين الصوغة. أحلى فقرة أحبها فقرة الصوايغ، وهالصوايغ هالفترة اللقطة هذه ممكن بتكون من أحلى الصوايغ، لأن الصوايغ يعني جايبها تقريبا 80% حق هدهد. فناطر ام ادم تخلص، اشرب قهوتي واروق المانجا واوريكم الصوايغ. طبعا ناطر ام ادم تخلص اعلانها، قالت عندي اعلان، هي هني تخلص اعلانها واشرب قهوتي وبس. والله روقان. وصلت اليوم الساعة 7 تقريبا الكويت، لأني مو نايم شيء ف directly نمت، بس طبعا شفت آدم قبل ونمت، فصحيت من شوي للحين هم مو مروق، للحين أحس إني مو مروق. أحس لما أروق لما أغني ابني هيلو في الثقة، فتو صعدت حق أد نايم. ال jet lag انا ووقتي مع اد مش طبيعي، ال jet lag انا واد مش طبيعي. مساء الاشتياق، يا مساء الجمال، يا مساء الدلال، يا مساء الحب. ايش كثر اشتقتي لي؟ وايد والله. لا. من غير شر ومكانك مبين. بس زين قاعد اتكلم شنو يعني، صدق والله يعني توقعت تبكين ودمعة تنزل ما لها بالعين. داعي يعني، ايش دعوه عقيل؟ ليش؟ ليش ابكي؟ زين ليش تو قاعد تقول لي يلا عندي اعلان مطعم ابيك تكون معاي؟ ايه يعني اكل بروحي؟ لا لازم تاكل معي. يوم ادم، يوم ادم الحب ما يصير فيه استغلال. لا يعني انت ابو ادم لازم تاكل معي. Just put it on the table. لازم تاكل On معي. the table. On the table. والله اشتقنا لك واشتقنا حق حسك بالبيت، الله لا يحرمنا. فرح الله يسلمكم قاعد طالع تلفزيون بغرفة ملابسي، دقت علي قالت لي عقيل انا متوترة، قلت لها ليش؟ وكان تقول لي سويت حركة غباء. تخيلوا انه يعني هي كانت مستانسه وايد انه لان انا عندي application موجود على تلفزيون اللي تحت بغرفه الملابس، ما مو موجود بالتلفزيونات الباجيه. المهم فسوت حركة وكانت مستانسه ان الله ابي اقزرها على التلفزيون مال غرفة ملابسك. اول يوم دقت علي وكانت تقول لي عقيل شنو؟ سويت حركة غباء. قولي. هي وايد وانا غباء. طالعه، لا صدق حركة وايد وايد غبية يعني. وانا طالعه وانا بصعد فوق يعني من غرفة ملابس عقيل، كان اسكر الباب وراي. والباب ما يشتغل الا الباب ما ببصمه. يشتغل الا ببصمة عقيل، ماكو مفتاح بالبيت. زين يعني الحمد ليش لله اني شفت سكرتي؟ فيلم واحد. زين. متعوده كل ما اطلع من غرفتك اسكر الباب عادي يعني، ما حطيت ببالي انه ما يتبطل. ما يشتغل والغرفة تسكرت لين وصلت. الحمد لله اني كنت مطفيه الشمعة، مطفيه الكهرباء، الليتات، ولا كان وسوست. بس والله كنت حاسه يعني هو يمكن ما كان يعني، كان متوتر من وجودي بغرفه الملابس، خاف ابوق ملابس، خاف ابوق عطور شيء، فاحس انه خلصت يت من الفيلم. الله. شي يعني احس انه هو دعا وايد انه يتسكر الباب. لا والله العظيم لا. لا بس خلاص عاد شيل بصمتك، وين قاعدين؟ او عطني المفتاح. ومعطيك الواي فاي. انا مش انا بالبصمه. الحمد لله اني صعدت الواي فاي معاي فوق، الحمد لله. امبي قاعد اتخيل لو انا ناسي تليفوناتي تحت. كانت بتحتل غرفة ملابسي. لا خلاص المرة الجاية يعني اذا بتسافر اذا بتسوي شيء لازم يكون في عندنا مفتاح بالبيت. قصة لا سبايك. وانا ماكله بوب كورن وما ادري شنو، وما انشال الاكل تحت تم 4 ايام. قصة اسبوعين زين. يوم ادم بلاش الضحك والغشمره. المهم يلا تغدي علشان بنسوي فقره الصوغه. قلتي اول شيء عندي اعلان بصورة، بعدين الحين صار عندك اعلان اكل، يعني متى ان شاء الله؟ يعني بفهم الحين. يلا خلصي روحي يلا اكلي. زين، okay، تعال. شو اكل زين معاي. okay ان شاء الله باكل وياك. يلا.